Salam alaikum les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في فيديو جديد. لا فيديو ديال هاد النهار داخل في اطار سلسله ديال لي سكريبت اللي كنشوفو شاك سيمين. لا فيديو ديال هاد النهار ماشي ان سكريبت ديال شي بروبليماتيك تكنيك ولا ديال شي ديسكور كوميرسيال، مي غادي نديرو واحد كومباريزون ما بين لو ديسكور نيجاتيف اللي اغلبيتنا كيستعملوه ملي كيكونوا كيهضروا مع دي كليون et le discours positif pardon اللي خصنا اننا نستعملوه باش يكونوا عندنا دي بون نوت في لا كاليتي ديال الكليون، حيت شاك كليون كنهضروا معاه كيوصلوا ان اس ام اس بور ايفالوي لا كاليتي ديال لا بيرسون اللي هضرات معاه، باش يكونوا عندنا ايضا دي بون نوت كاليتي ديال سيرفيس كاليتي اللي كيسمع لينا. داكشي علاش درت لكم لا فيديو ديال هاد النهار باش نحسنوا من لا كاليتي ديال لو ديسكور ديالنا. مي قبل ما نبداو بطبيعه الحال الا كنتو مازال ما اشتركتوش غادي تضغطوا دابا على اشتراك، فعلوا الجرس، خليو لي ان جيم اي ان كومنت اي نبداو. ليتس جو نبداو على بركه الله. كما كتشوفوا لا فيديو درتها لكم على شكل ان تابلو اللي فيه دي فراز اللي كيدخلوا في اطار اللونغاج نيجاتيف اللي كنستعملوهم بزاف، ما كنردوش ليهم البال، ولكن الا استبدلناهم الا رومبلاسيناهم بلي فراز اللي كيدخلوا في اطار لو لونغاج بوزيتيف غادي نحسوا بلي كاين فرق. كما قلت لكم قبيلات، سوا في لي نوت كاليتي اللي غادي يوليو يجيونا، سوا في لي نوت ديال لا ساتيسفاكسيون كليون. دونك اول حاجه vous avez mal compris هاد لا فراز كنسمعوها بزاف في لي زاكتيفيتي ديال السيرفيس تكنيك، كتلقى لو كونسيي مسكين كيشرح مي لو كليون هو ماشي اكسبير في داكشي اللي كيشرح لو كونسيي، اشاك فوا كيقول له vous avez mal compris، فاطمه دير هادي دير هادي. دونك هاد لا فراز هادي الا استبدلناها ب جو مو سوي مال اكسبريمي وتعاود ليكسبليكاسيون ديالك غادي تلقى بلي كاين فرق، حيت حتى واحد ما كيبغي انك تقول له راك ما فهمتيش. داكوغ، دونك سي تو افي نورمال لي كليون ما يفهموش شي حوايج لان هذا ماشي لو دومين ديالهم. دونك حاجه واحده اخرى، ملي خصنا حنايا نصيفطو شي ايكيبمون، دونك ملي كتصيفط شي ايكيبمون بيان سور كيكون ان ديلي دو ليفريزون، سورتو الا صيفطتيها له في البوسطه كيكون 7 جور اوفرابل. دونك ملي كتقول لو كليون vous ne les aurez pas avant le كيحسب لي غير لو في ديال انه يسمع هذا لا ريبونس ولا هاد لا فراز كيحسب لي راه كاين ان روتار دو ليفريزون. دونك من الاحسن ان هاد لا فراز هادي ترومبلاسا ب vous les aurez au plus tard le، زعما كتعطيه الماكسيموم اي ابري ملي كيوصلوا ليكيبمون قبل من الوقت راه كيكون تري ساتيسفي. لا ميم شوز مثلا ملي كتكون باغي تصيفط ان تكنيسيان كيقول لك لي كليون شنو هما لي كرينو، كتقولوا با افون لو ميركودي باغ اكزومبل. دونك هنا غادي يحسب لي راه حنا طولنا عليه، داكشي علاش تقدروا ترومبلاسيها دي لو ميركودي تا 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 vous aurez un technicien. جمله وحده اللي كنقولوها بزاف سورتو ملي كيكون لو كليون داير اون ريكلاماسيون باغ اكزومبل عنده شي اوغمونطاسيون في لا فاكتور، كنقولوا له نو vous inquiétez pas. دونك بالنسبه لهاد الجمله ملي كتقولها لو كليون ديجا كيحسب لي راه كاينه شي حاجه التي تدعو الى لانكيتود. داكشي علاش من الاحسن انكم تبدلوها بكونتي سور موا ولا راسوري فو، باش هكا ديجا كدير ان لien de confiance مع لو كليون. Après, ce n'est pas ma faute. Par exemple, il a qu'un chez client en communication avec un autre conseiller, lui a raccroché au nez, qui a été qui dit que ها شنو دار ليا le collègue ديالكم ولا ها شنو دار ليا الغلط اللي دارت لا سوسيتي ديالكم، كتقولوا لهم ce n'est pas ma faute، يعني انا بريء مما تدعون. هاد لا فراز هادي تقدروا تبدلوها ب جو مون اوكوب بيرسونيلمون، واخا ما غادي دير والو داك لو كونسيي نتا ما كتعرفوش ديجا، مي لو فيت ديال انك تقول هاد الجمله لو كليون كيحس ديجا بلي راه كيهضر مع اون بيرسون ريسبونسابل، اون بيرسون كابابل. ابري ملي يلا كتاخذ لابيل و كتبغي تعرف علاش لو كليون معيط، شنو هي لا دوموند ديال لو كليون، كتقول له سي بوركوا. اي نورمالمون هاد لا فراز ما خصهاش تقال، تقدروا ترومبلاسيوها ب ان كوا puis-je vous être utile ولا comment puis-je vous aider. من بعد عندنا je ne vous garantis rien ولا je ne vous promets rien. هاد لا فراز غالبا ما كتقال ملي كنكونوا دايرين ان ترانسفير فيغ اون اوتر سيلول، ما كنعرفوش شنو غايدير لو برونشا كونسيي مع لو كليون. دونك كنقولوا له هاد لا فراز ديجا ملي كتقولها لو كليون واخا الاخر غادي يدير خدمته، مي في هاد ليتاب ملي قلتيها له كتحسوا بلي راه لا دوموند ديالو ولا لو بروبليم ديالو sera pas résolu. داكشي علاش تقدروا ترومبلاسيوها ب je m'engage à vous trouver une solution. Comme ça le client كينعس على جنب الراحه. Ne vous inquiétez pas قلناها. Et ملي le client كيبغي يباسي شي ميساج à notre conseiller
كتقولوا je le lui dirai quand je le verrai. هادي c'est pas une phrase professionnelle. تقدروا تقولوا il aura votre message dès son retour. Donc la phrase dit de quoi s'agit-il? On peut la remplacer par quel est l'objet de votre appel. Vous patientez ou vous rappelez. Chantage. عندك جوج حوايج يا تصبر يا سير فحالك. دونك هادي نورمالمون ما خصناش نقولوها لو كليون ديجا لا كاليتي الا سمعتك كتقولها راه غادي تنقص لك دي نوت. داكار دونك نقدروا نرمبلاسيوها ب préférez-vous rester en ligne ou que l'on vous rappelle dans quelques instants. حاجه واحده اخرى هي لو كليون كيكون كيهضر ما به ما عليه مسكين حتى كنبغيو نديروه اون اتونت كنقولوا له نو كيتي با. دونك ديجا في لا شارت دابيل كاين واحد لو تيم اللي خصك تريسبكتي فيه الطريقه ديال لا ميزون اتونت. دونك الا قلتيها بهاد الطريقه غادي تامباكتا فريمون تامباكتا في لا كاليتي. داكشي علاش تقدروا ترومبلاسيها ب باشونتي ان انستون جو فوز ان بري ou je vous prie ولا restez en ligne s'il vous plaît 2 petites minutes et je vous reprends ou là serait-il possible de vous mettre en attente un instant et je vous reprends etc. Donc هادوك كانوا quelques phrases غادي نشوفوا une prochaine vidéo inchallah d'autres phrases اللي غادي يعاونوكم بزاف pour améliorer la qualité ديال الديسكور ديالكم. كنتمنى انا لا فيديو ديال هاد النهار تكون عجباتكم. بطبيعه الحال بارطاجيوها باش تعمل فائده على الناس اللي باغيين يخدموا في لو دومين ديال لي سونتر دابيل. خليو لي ان كومنت جيم اي كنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم وكنتمنى لكم une agréable soirée. Au revoir.